اللي يلاحظ اللي حصل في منطقة الشرق الأوسط بعد الربيع العربي هنلاقي إن كل الجمهوريات، وده مش إعلان موقف، ده مجرد تحليل، هنلاحظ إن كل الأنظمة الجمهورية اللي كانت مرتبطة بمشروع القومية العربية في بدايات فترة ما بعد الاستعمار، هنلاقيها إن هي الأكثر عرضة للانهيار، الأكثر عرضة لعدم الاستقرار، والأكثر عرضة بالمناسبة للقمع السياسي، على عكس الدول التي عادت مشروع القومية العربية، الملكيات بالتحديد. فأنت بتتكلم هنا عن الخليج، السعودية، الأردن إلى حد ما، ولكن الأردن لها وضع مختلف لأن نص سكان الأردن فلسطينيين، ولكن الأردن منهم، والمغرب، مملكة المغرب. بقية الجمهوريات اللي تعرضت الجمهورية أو اللي كانت تم تكوينها في فترة الانقلابات العسكرية والثورات والقومية العربية، هنلاقيها عانت من المشاكل دي. وبالمناسبة الكلام ده معروف في لباحثين العلوم السياسية هنا، وفي مصطلح بيستخدموه monarchical exceptionalism أو الاستثناء الملكي للشرق الأوسط، إن واضح إن الملكيات شكلها أحسن. في ناس بتستنتج تقول لك كده يبقى واضح إن شعوب الشرق الأوسط النظام الملكي يناسبها أكتر. أنا مش شايف ده، أنا شايف إن مش الموضوع موضوع ملكية، هو الموضوع موضوع القومية العربية، وده رأيي أنا، وهي دي بدأت المشكلة. ومش أنا بس كده، خبير العلوم السياسيه اللبناني برضو حازم صاغيه من رايه نفس الموضوع، يعني هو اتكلم عن الموضوع ده في كتاب انا انصح المشاهدين بيه اسمه الانهيار المديد. والانهيار المديد اعتقد اتنشر قبل الربيع العربي، يعني هو كان شايف قال لك كل جمهوريات هتنهار. وده ليه علاقه بالتكوينات الفكريه او اللحظه التدشينيه لكثير من الشعوب او الكيانات السياسيه اللي جت على ظهور الدبابات بانقلابات عسكريه تبنت القوميه العربيه، ومشاكل بنيويه في فكر القوميه العربيه نفسه، ان هو كان فكر عمره ما كان متسق، وعمره ما كان ليه اي مشروع سياسي حقيقي فوق الشعارات الشاعريه الجميله، امه عربيه واحده ذات رساله خالده وكل وهو في النهايه تسبب في وجود أنظمة متباينة في قدرتها على التنمية، وفي نفس الوقت متباينة في قدرتها على التحديث السياسي. وده شفناه في سوريا ومصر والعراق وكذا دولة. مصر هي الأفضل حالا من تلك الدول، لأن مصر خرجت من مشروع القومية العربية بدري. يعني طبعا احنا النقطة الفاصلة بين القومية العربية ونهاية القومية العربية هي حرب 67. حرب 67 ده كان موت القومية العربية بشكل رسمي بعد هزيمة 6 دول عربية في خلال 6 أيام. دي طبعا كانت النهاية.